صقور الجديان تضع قدما في سماء المغرب الكان 2025. النجوم السوداء تخسر من المنتخب السوداني بهدفين دون مقابل. حقيقة ملحمة تاريخية. النقطة اللي حققناها في غانا في أكرا هناك لو ما فزنا فيها اليوم ما لها طعم وما لها أثر. حقيقة فوز كبير وفوز غالي جدا للمنتخب السوداني. لعيبة المنتخب الغاني النجوم السوداء كلهم لعيبة بيلعبوا في الدوري الأوروبي، في الدوري الاسباني، في الدوري الانجليزي، في الدوري الايطالي، في الدوري الفرنسي. محمد قدوس، الله يرحمك يا احمد قدوس. مبروك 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 للشعب السوداني. حبابك والله. ما يستاهل يا اخي، الشعب السوداني يستاهل اكثر من كده يا اخي، الشعب السوداني يا اخي. الفرحة. اول ضحكه له يا اخي، ما حصل ضحك، ما حصل فرح، اول فرحه. الطيارة حق البرهان ما طلعت في الفاضي. والله والله ان شاء الله ربنا ينصر الجيش يا اخي على الدعامه. والطياره حقت البرهان ما طلعت في الفاضي، الطيارة الخاصة جت من غانا. مال حلال يا اخي، ان شاء الله ما شاء الله، والله ربنا ينصر الجيش ان شاء الله يا اخي. مبروك للشعب السوداني الفوز الغالي والفوز الكبير على منتخب النجوم السوداء. حقيقة ان احنا شبه تاهلنا تماما او تاهلنا تماما. اي منتخب باقي لهم مباراتين، انغولا، النيجر، غانا، السودان. اي تعثر لمنتخب غانا بالتعادل او الهزيمة خارج التغطية، غانا مع السلامة. اي فوز لمنتخب السودان او تعادل المنتخب السوداني مع السلامة غانا. نحن تاهلنا رسميا لغانا. شكرا الجهاز الفني، شكرا كواس ابيا، شكرا كل اللعيبة. حقيقة ده افضل جيل للمنتخب السوداني، افضل لعيبة للمنتخب السوداني، قدموا اداء رجولي. ونحن ننسى المباراة غانا دي، نفكر في مباريات قادمة ومزيد من الانتصارات ومزيد من التقدم ان شاء الله. عندنا تصفيات كاس العالم ان شاء الله حنجيه وحنتاهل كاس العالم ان شاء الله. عقبال الهلال يا اخي ان شاء الله يا اخي، يا اخي عليك تصبر، عقبال الهلال ان شاء الله. الهلال ما وقت، الهلال ما وقت يا سفيان، ان شاء الله. ما وقت، ده وقت الوطن، ده وقت المنتخب الوطني. حقيقة محمد قدوس اللاعب الغاني، الله يرحمك يا احمد قدوس. عندنا لعيبة بقول له محمد ارنق، وعندنا لاعب بقول له كرشوم، وعندنا لاعب بقول له كوكو، ما تقدر تجيب الناس. النجوم السوداء لعيبة محترفين، وحتى عشان ما الناس ترجع يقولوا منتخب غانا ضعيف، منتخب ما، لا والله منتخب غانا قوي، كل الفريق مشبع بالنجوم، كل الفريق مدجج بالنجوم. فوز مهم، رفعنا رصيدنا ل7 نقاط. حقيقة يا ويلي من افريقيا، يا ويلي من افريقيا، والقادم اصعب واشرس يا افريقيا. جيناك يا المغرب وحنلعب في المغرب ان شاء الله تصفيات افريقيا. نقطة واحدة تاهلنا الى نهايات افريقيا بالمغرب 25. شكرا كل اللعيبة، شكرا الجهاز الفني، شكرا السودان، مبروك للمنتخب السوداني، مزيد من التقدم. سفيان، كلمة اخيرة لمحمد الرحمن. يا كابتن امشي على ال team ده، امشي على الرنه دي ما تزيدها، بس انت الرنه ده بشباك كده بس، يعني ما دارك، ما شاء الله ما شاء الله. نحن برانا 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 بنهزم غانا. ايوه العبارة دي مكررة كثيرة يا جماعة. شكرا للمنتخب السوداني، شكرا للجهاز الفني. يا في حاجة كلمة خير يا سفيان، كواس ابيا ما وطني، ما عنده وطنية غانيه. لا ان شاء الله حنعطيه جنسية سودانيه ان شاء الله. شكرا كواس ابيا، حقيقة مدرب يعني يستحق كل الاحترام، والله يزول وطني، كل الاحترام وكل الحب والله. كواس ابيا يعني كواس ابيا غاني، تفوق على المنتخب الغاني، على منتخب بلاده. شكرا كواس ابيا، حقيقة والله يعني كل الحب ولك الاحترام، وشكرا كل اللعيبة من الدفاع للهجوم، قدمتوا اداء طيب، اداء رجولي، ومزيد من التقدم، مزيد من الافراح ان شاء الله. الفرحة جت الليلة دي كنا محتاجين لها شديد والله العظيم جد. الفرحة جت الليلة دي كنا منتظرينها من زمان، ان الفرحة دي تشبه الشعب السوداني، ونحن ماشيين قدام ان شاء الله. شكرا للمنتخب السوداني، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.